السلام عليكم. اذا اليوم راح نقدم لكم لو غاتو اللي غادي نديره تاع العيد. لو بروميير غاتو اللي غادي نديره هو لي سابلي. دونك واحد في لا ميم بات غادي ندير واحد لي نوا كوكو وواحد اخر غادي نديره فاني بيان سور بلا كونفيتور. دونك بالنسبه للمقادير تاع لا بات اللي غادي تجيكم طريه بزاف وتذوب في الفم. دونك غادي ندير 500 غرام تاع دهن، غادي ندير زوج كيسان تاع سكر كلاص يكونوا متوسطين، غادي نزيد ندير كاس تاع مايزينا اللي هي 4 مغارف كبار، عندي 4 بيضات، غادي ندير نص مغرف تاع لوفور شيميك، نص مغرف صغيره، غادي نسحق في لاباط لا فاني، نصها غادي نديره بلا فاني ونصها غادي نديره بلا غوم سيترون ولا نوا كوكو، وغادي نسحق تاني قد 10 كيسان متوسطين كيما هادوك اللي درتهم تاع فارينو. دونك الحاجه الاولى اللي غادي نديرها، غادي ندير هذاك الدهن تاعي. الدهن خاصه ما يكونش جامد، خاصه يكون طري. دونك دائما تخرجوه من الريفريجيراتور افون لا ديروه وتخلوه يذوب شويه. دونك بالنسبه للمقادير انا درت 500 غرام، نجمو ديروا غير 250 غرام. دونك هنا يبقى الاختيار ليكم. انا فيكو غادي ندير زوج انواع في نوع واحد، دونك على بها درت 500 غرام. دونك هذا الدهان اللي درته غادي نزيد معاه السكر كلاص زوج كيسان، نبدا بالكاس الاول، وغادي نزيد الكاس الثاني ونخلط مليح. راني نستعمل يديا باش نحسب لاباط، نجمو تستعملوا مغرف ولا لو باتور، ولا انا استعملت يديا. ومن بعد اللي خلطت غادي نزيد 4 بيضات، والبيض تاني يكونوا مخرجينه من قبل. الا درتو 250 غرام تاع دهن ديروا فيه غير 2 بيضات. دونك انا في 500 غرام درت 4 بيضات، وغادي نخلط مليح. ومن بعد غادي ندير الكاس تاع المايزينا اللي هو 4 مغارف كبار. دونك في 250 غرام ديروا 2 مغارف كبار، وفي 500 غرام ديروا 4 مغارف كبار. انا هنا درت 4 مغارف كبار وخلطت مليح. ومن بعد دروك غادي نبدا نزيد لا لوفور شيميك. كما قلت لكم ما ديروش بزاف، انا درت غير نص مغرف صغيره تاع لوفور شيميك، ما خاصش تكثروا بزاف. ونزيد تاني الفرينه قلت طاحت لي قد 10 تاع كيسان متوسطين. دونك خاص حتى تتلم لكم مليح وتحسوها بلي راهي مليحه، راهي طريه ماشي قاصحه بزاف وما تلصق لكمش في يدكم. دونك انا غادي نبدا ندير ونشوف الا خاصني نزيد. دوك نبدا نلم في لاباط ما تعجنوهاش، غير لموها. كيما هكا.
راكم تشوفوا لا كونتيتي تاع لاباط تجي مليحه، تجي بزاف. دونك هاد لا كونتيتي نجمو نديرو بها زوج تاع الانواع تاع لي غاتو. كيما انا غادي ندير نص تاع لاباط على نواه كوكو ونص الاخر بلا فاني. دونك على بها ما درتش لا فاني درمك، غادي نخليها حتى في اون ديرني ونديرها. هنا غادي نزيد شويه تاع الفارينو حتى اللي تنتلم لي مليح. دونك ها هي قسمت لاباط تاعي على 2. شوفوا لاباط كيفاش خاصها تكون ما تلصقش في اليد وتكون طريه في نفس الوقت. فوالا كيما راكم تشوفوا. دونك انا قسمت لاباط تاعي على 2. النص كيما قلت لكم غادي نديرها لا نواه كوكو وهذاك لاغوم سيترون، والنص الاخر غادي نزيد فيه لا فاني ونخلط كلش. دونك غادي نبدو حتى بالنص تاع لا فاني. غادي نجيب لا فاني تاعي قد 2 مغارف صغار، وغادي نخلط هذيك لاباط بلا ما نعجن. غنلم هذيك لا فاني في هذيك لاباط باش يمد لنا لو غو تاع لا فاني. غادي نجيب 2 بلاستيك كيما راكم تشوفوا، ولا تنجموا ديروا بابي كويسون اللي عندكم باش يكون التورق تاعكم يكون نقي وما تغبنكمش لاباط باسكو هي جايه طريه. دونك باش ما تنغبنوش في التورق تاني غادي ندير واحد من الفوق وواحد من التحت، ونبدا نورق في لاباط تاعي اللي ما خاصهاش تكون غليظه بزاف، خاص تكون شويه رقيقه لخاطرش ما تنسوش بلينا دايرين فيها لا لوفور شيميك. دونك غادي تطلع لنا شويه في لو فور. دونك هنا غادي نورقها مليح حتى اللي نرققها شويه. غادي نسقمها الحواشي. وغادي نجيب لامبورط بياس تاعي. هنا في لامبورط بياس عندكم الاختيار باش تخيروا كيما تبغوا. انا درت هذا اللي يعني موالفه ديجا ندير به. دونك بالنسبه لاباط غادي تكون كيما هكا كيما قلت لكم، ما تكونش رقيقه بزاف ما تكونش غليظه بزاف. وغادي نديروها في الصني وتكونوا مشعلين على لو فور تاعكم في درجه حراره 180. ومن بعد تدخلوا لو غاتو تاعكم غادي تنقصوه حتى 160 درجه. دونك هنا من نديرو في الصني تاع تنسوش حسبوا واش درتو من الحبه، باش الحبه اللي درتوها لهذا الشكل غادي ديروها للشكل الاخر اللي غادي نديروه مثقوب في الوسط. دونك خاص لو نومبر يكون كيف هكا باش ما تضيعوا حتى حبه. دونك غادي نروحو نورقو باش نديرو تاني هذاك اللي جاي مثقوب في الوسط. دونك هنا نرقوه شويه على اللي درنا في الاول. وغادي نجيبو لامبورط بياس تاعنا كيما هذا يكون مدخول في الوسط، وغادي نطبعو به. دونك كيما راكم تشوفوا غادي نديرو نفس لو نومبر تاع اللي درناه في الاول غادي نديروه لهادو المثقوبين. دونك انا درت 30 حبه في الاول، غادي ندير 30 حبه كيما هكا ونديرهم يطيبوا لي في الفوق. ها هو بعد ما طابوا لي في الفوق ما خليتهمش بزاف طابوا حتى لواحد 15 دقيقه حتى 20 دقيقه، ومن بعد قلعتهم غير تشوفوهم بداو يحمروا شويه قلعوهم لو فوق. دروك غادي نروحوا لا دوزيام بات اللي غادي نديرها بلا نوت كوكو.
دونك هنا اللي طحنا لا نوا كوكو وغادي نزيد على هذاك لاغوم سيترون نديرها في هذيك لاباط باش يعطينا لو غو سيترون. دونك هنا ندير شويه ونزيد عليه شويه تاع لا نوا كوكو اللي ديجا رحيتها. هنا نتوما شحال تبغوا ديروا بصح ما تكثروش بزاف باش ما تقصح لكمش لاباط وتبدو تلموا فيها بلا ما تعجنوه. درك غادي ندير لا ميم شوز، غادي نبدا نورق في لاباط. شاولا خيرت اون بورتو بياس واحد اخر، ما غاديش ندير، غادي نديرهم مختلفين. فوالا درك غادي نجيب لومبورط بياس اللي غادي ندير به، غادي ندير بهادو كما قلت لكم. درت واحد اخرين وانتم عندكم الاختيار ديروا الشكل اللي تبغوه. دونك هنا غادي نبداو بهادو اللي ماشي مثقوبين ومن بعد ندير الجهه اللي فيها مثقوب لومبورط بياس كيما هكا. تشوفوا السم كيفاش يجي ونديروه يطيب في الفور. بعد ما خرجناه من الفور غادي يكون عندنا موجدين الناباج، وانا درتها في الميكرووند باش يدوبلي، وموجدين لا نوا كوكو. دونك غادي ندير بالبانسو الناباج فوق هذاك اللي خرجته اللي جاي مثقوب لو سابلي تاعنا، وغادي نعاود نديرها في لا نوا كوكو باش يعطينا هذا الشكل هذا للتزيين. دونك كيما راكم تشوفوا درت كيما هكا كاع لو غاتو تاعي اللي درته بلا نوا كوكو. بالنسبه تاع لافاني غادي ندير فوقها سكر غلاس كيما راكم تشوفوا، درت سكر غلاس في الصفايه باش يخرج لكم مليح، وبديت نديرها فوق هذاك لو سابلي تاعنا باش يعطينا شكل مختلف. درك غادي نكونوا موجدين لا كونفيتور. انا درت كونفيتور ابريكون نتوما كيما تبغوا، وفي هاد لا بيتيت بوتاي ثاني درت لا كونفيتور باسكو غادي تعاوننا في التزيين. نجموا ديروا اون دوي. دونك هنا اش غادي ندير، غادي نجيب مغروف ولا تنجموا ديروا ان بانسو، ديروا شويه تاع لا كونفيتور ما تكثروش بزاف كيما راكم تشوفوا، غير باش تلصق لنا هذاك لاباط. دونك غادي نجيبو تاع سكر غلاس اللي درناه من الفوق، شوفوا كيفاش يجي شباب. وغادي نجيبو هذيك لا بتيت دوي اللي كنت دايره فيها لا كونفيتور باش غادي ندير في الوسط لا كونفيتور كيما راكم تشوفوا. كيما قلت لكم تنجموا ديروا اون دوي كبيره اللي عندكم ولا ان ساشي ولا بالمغرف وديروا في الوسط باش يبان الشكل تاعه مليح. وغادي نديروا نفس الشيء بالنسبه تاع لا نوا كوكو اللي درناه. دونك بالنسبه لو ناباج اللي درته فوق لو سابلي باش لصقت فيه لا نوا كوكو، تنجموا ديروا تاني لا كونفيتور، با اوبليجي يكون ناباج. ناباج ما يبدلش اللون تاع لا نوا كوكو، سي بور سا نستعمل في الناباج. دونك من الاحسن نديروا ناباج. اللي ما عندهاش كيما قلت لكم يدير غير لا كونفيتور ويزيد يدير فوقها لا نوا كوكو. كيما راكم تشوفوا عاود حطيناها لا ميم شوز، وغادي نزيدو نديروا لا كونفيتور في الوسط. وها هو الشكل النهائي تاع لو غاتو تاعنا اللي درناه. دونك يجي مليح، يجي طري، ميم في الذوق تاعه يجي بنين بزاف، والشكل يجي مختلف. ومنها في اون سول بات درنا زوج تاع الانواع وتجيكم لا كونتيتي تاعه بزاف.
دونك ان شاء الله تكون عجبكم لي غاتو تاعي اللي درتهم اليوم. غادي نزيد لكم في دوطخ فيديو لي غاتو اللي غادي نديرهم. ما تنساوش ابوني في لاشين تاعي الا عجبتكم. شهيه طيبه.